اهلا بيكم في حلقه جديده بعد غياب كبير عن اليوتيوب. الحلقه دي هي مراجعه الكيبورد من افضل الكيبوردات اللي شفتها مؤخرا، واللي في الفتره الاخيره اصبحت ترند وكل اليوتيوبر تقريبا او كل اليوتيوبرز الاجانب جابوها، وهي الكيكرون K2 وايرلس ميكانيكال كيبورد. والحقيقه انها تستاهل كل الضجه دي لمدى الامكانيات اللي الكيبورد بتحملها، زي تصميمها المينيمال واللي هو شيء بتفتقده كل كيبوردات الميكانيكال، والحجم الكومباكت والاداء المثالي اللي هو صحيح فيه شويه عيوب، ولكن خلوني اقول لكم ان الكيبورد دي بتدي نفس الفانكشنز اللي بتديها كيبوردات ب 600 وب 900 وب 1000 دولار. ايوه، في كيبوردات بالاسعار دي، وهي ببساطه كيبوردات انت بتختار فيها كل حاجه، بدايه من الهاوزنج بادي وحتى البي سي بي والسويتشز والكي كابس، حتى الخامات المستخدمه في تصنيع الحاجات دي، ولذلك بتكلف ارقام كبيره جدا. بدون كلام كتير خلونا نبدا بالباكجينج. تجربة فتح العلبة بتاعة الكيبورد دي مش أفضل حاجة، هي بسيطة والخامات المستخدمة في تصنيع الكرتونة مش أحسن حاجة خالص، ولكن مقارنة بالسعر والفانكشنز والمميزات اللي الكيبورد دي بتقدمها فأنا ما عنديش أدنى مشكلة في الموضوع ده خالص. أول حاجة هتشوفها بعد فتح العلبة هي الكيبورد مغلفة بكيس عليه اسمها، وفي قطعة كرتون صغيرة لو شلتها هتلاقي تحتها بعض الحاجات اللي بتبقى جاية مرفقة مع الكيبورد، وهو أولهم كيس فيه كي كابس للتحويل بين أزرار الويندوز وبين أزرار الماك، وهنرجع للنقطة دي دلوقتي. أداة كي كابس بولر عشان تخلع بيها الكي كابس اللي بتيجي مع الكيبورد بدون ما تخدشها أو تبوظها أو تبوظ السويتشز وانت بتشيلها، وكيبل يو اس بي تايب سي واللي هو كواليتي كويس جدا، ولكن ليا تعليق عليه هقوله في آخر الفيديو، وكتالوج أو مانيوال عشان تستخدم أو بيشرح لك ازاي تستخدم الكيبورد. خلونا نبدأ في الشكل. اول حاجه هتلاحظها في الكيبورد دي اول ما اشوفها وهي الشكل، واللي هو حقيقي يديك احساس الفخامه وانها كيبورد بريميوم وبتنافس كيبوردات من الكيبوردات الغاليه اللي هي بتاعت ابل ولوجيتك، ومعظم اللي هيشوفها هيحبها جدا. اما من حيث المتانه في التصنيع، الكيبورد تقيله، وحقيقي الخامات المستخدمه في التصنيع ممتازه جدا، وكمان مش هتلاحظ اي نوع من انواع الانحناء او البندنج حتى لو مسكتها وحاولت تعمل لها بندنج، بالرغم من انها مصنوعه او ان النسخه اللي معايا هي نسخه البلاستيك. التباين بين درجات اللون الجراي مدي شكل مينيمال ملوش حل، واللي انا شايفه هيليق مع اي سيت اب بس لو مش جيمنج. الزرار البرتقاني مدي شكل يكسر اللون الجراي الغامق ده لو مش حابه. في زرار تاني اكستنشن موجود في الكيس اللي جاي مع الكيبورد. الكيبورد فيه منها عدة اصدارات زي الار جي بي فيرجن والالومنيوم بادي، واللي هو حقيقي مش كله الومنيوم، هي السايد بار بس اللي بيبقى الومنيوم والباقي بلاستيك، واصدار الوايت باك لايت وده اللي انا اخترته وجبته، وهي دي الكيبورد اللي معايا دلوقتي لان انا مش بحب الار جي بي وبحب الحاجه الهاديه قوي. اول حاجه هتلاحظها كمان ان الكيبورد 75%، يعني ما فيهاش النوب بادز، فيها الازرار العاديه مع الاف 1 والاف 2 وسلسله الاف كلها، وازرار البيج اب والبيج داون والديليت وهكذا. الكيبورد موجهه للويندوز وللماك، ولكن هي موجهه بشكل اكبر للماك، والازرار بتاعتها بتدي فانكشنز احسن واكتر للماك، زي فتح القائمه والتحكم في مستوى الصوت من عدمه، وبرضه تحكم في مستوى السطوع بتاع الشاشه وتشغيل الميديا او ايقافها. وده مش معناه ان الكيبورد ما بتدعمش الويندوز، بالعكس مفيش اي نقص او تقصير من ناحيه الويندوز او الوظائف اللي في الويندوز، ولكن كل ما في الامر ان الازرار اللي في الكيبورد مستغله بشكل احسن في الماك. كيبورد فيها عده انماط للاضاءه وتاثيرات ضوئيه جميله جدا، واللي مش هتزهق منها ابدا حتى لو اشتريت نسخه الباك لايت اللي معايا. نوعيه السويتشات المستخدمه وهي الجاترون سويتشز، وهي ليست الافضل، ولكن الفتره الحاليه هي منافس شرس لسويتشات شيري ام اكس في حاجات كتير، بل ان معظم الناس اللي بتجمع كيبوردات بقت بتفضلها على السويتشات بتاعه الشيري ام اكس. بالنسبه لتعدد الوظائف او تعدد الفانكشنز اللي الكيبورد بتقدمها، وهي دي اول الاسباب اللي بتخلي الكيبورد ناجحه وبتنافس كيبورد زي الابل ماجيك كيبورد وكيبورد اللوجيتك كرافت واللي سعرها بيتعدى ال 200 دولار، وهي انها عندها قابليه انها تتوصل بثلاث اجهزه في نفس الوقت، وده عن طريق انك تضغط زرار الفانكشنز زائد 1 أو 2 أو 3، بتحجز كل رقم فيهم لديفايس معين انت موصله بالكيبورد. والكيبورد مش بتخلص مميزاتها هنا وبس يا ست الكل، لا كمان دي بتدعم انها تتوصل باجهزه الاندرويد واجهزه الاي او اس، واللي بيسمح لك انك تستخدم الموبايل بتاعك للنوس، مثلا لو انت زي حالاتي بتكتب سكريبت الحلقات عن طريق الموبايل، وده عن طريق البانل الجانبي واللي من خلاله تقدر تحدد نوع الكونكتيفيتي اللي انت هتستخدمها، وان كانت للاي او اس او للاندرويد. والاي او اس بتساوي توصيله لاجهزه الماك، والاندرويد بيساوي توصيله لاجهزه الويندوز. كمان ان الكيبورد بتدعم التوصيل وايرلس ووايرد،
يعني لو انت مش عندك بلوتوث او حابب تستخدم الكيبورد بسلك، لو انت بتلعب مثلا العاب FPS بتفرق معاك الاجزاء من الثانيه، مع ان انا مش شايف اي ليتنسي من الكيبورد، ينفع تستخدم السلك. احسن حاجه ان الكيبورد بتدعم التوصيل باليو اس بي تايب سي، وده في حد ذاته بيخلي الكيبورد تشحن وتتوصل وايرد في نفس الوقت بدون تقصير من اي حاجه. وهي دي الاسباب اللي بتخلي الكيبورد تساوي كيبوردات متجمعه تمنها بيوصل ل $1000. وانت بتختار الكيبورد دي من الموقع تقدر تحدد السويتشات والفيرجن اللي انت عايزه، وانا اخترت البراون سويتشز، واللي انا شايف انه خليط مثالي بين الصوت العالي واحساس التاكتايل للسويتش الازرق واحساس اللينير بريشر للسويتش الاحمر. واداء السويتش الصراحه مثالي جدا جدا. اما اداء التوصيل عشان اكون منصف انا ما حسيتش باي تاخير للاستجابه اثناء توصيل الكيبورد بالبلوتوث، ولكن زي ما قلت لو بتحب المثاليه شويه وبتحسوك قوي في موضوع الاجزاء من الثانيه ده وبتلعب العاب سريعه ممكن توصل. وطبعا اكيد الكيبورد ليها عيوب، واولها وارخمها والحقيقي اللي مخليني متضايق جدا منها، انا مش فاهم ايه سبب ان يكون البانل بتاع التوصيل او استخدام او وظائف الكيبورد يكون جانبي. ليه ما يبقاش من قدام؟ كان هيبقى افضل بكتير وكان هيدي احساس مينيمال اكتر ومش هيبهدل الدنيا، خصوصا ان الكابل اللي جاي مع الكيبورد هو كابل بزاويه 90 درجه. الكابل ده لو باظ انت هتجيب كابل عادي مش هتلاقي زي الكابل ده، فهتركبه هيبقى شكله مش طبيعي خالص وشكله هيبقى غبي جدا. تاني حاجه وهو الكي كابس، هي مش افضل كواليتي، هي APS ليزر يعني مش مكونه من طبقتين، وبالتالي بتتوسخ بسرعه وبتحتاج تنظيف وعنايه من فتره للتانيه، واعتقد ان هي هتلمع بعد فتره بسيطه. تالت نقطة، ممكن ان بعض الناس تشوف ان الكيبورد محتاجة سوفت وير، ولكن صراحة انا مش شايف ليه لازمة، لان الكيبورد فيها انديكيتورز او مؤشرات بتعرفك كل حاجة، مثلا منها ان الكيبورد وقت التشارجنج في ليد لونه احمر جنب التشارجنج سوكت بيفضل يضيء بشكل او يقيد بشكل ثابت، ولما الشحن بيفضل او بيقرب يخلص بيفضل يعمل بلينكينج عشان يفهمك او ينبهك ان الكيبورد محتاجة تتشحن. وبالحديث عن البطارية، الكيبورد البطارية اللي فيها هي 4000 ملي أمبير، واللي هو كويس جدا، وهي بطارية طبعا ليثيوم ايون، وهي أكبر من بطارية الأبل ماجيك كيبورد بنسبة 27%، وأكبر من اللوجيتك كرافت بنسبة 55%. أداء البطارية طبعا لأن الكيبوردات اللي قلت عليها هي مش ميكانيكال سواء الأبل أو اللوجيتك كرافت، واستهلاكها للطاقة بيكون قليل، لكن الميكانيكال سويتشز بتستهلك طاقة أكتر، وبالتالي أداء البطارية في الكيبورد دي بيدوم لحد شهر أو حتى 45 يوم لو أنت قافل الإضاءة بتاع الكيبورد طول الوقت، لكن لو فتحتها ممكن يدوم من 3 أيام لأسبوعين. تقييمي للكيبورد انها هتفيدك جدا جدا جدا، خصوصا لو انت مستخدم ماك او نفسك تجيب كيبورد ماك وشايف ان الكيبورد الابل ما تستحقش، فدي الخيار المناسب جدا ليك، وهي من وجهة نظري تستحق لقب افضل كيبورد للانتاجية والبرودكتيفيتي، او بمعنى صح للشغل يعني مش للجيمنج. اما لو جيمر ففي خيارات كتير افضل من دي. اتمنى تكون الحلقة عجبتكم، ما تنسوش الدعم بالاشتراك وتفعيل الجرس، وسلام عليكم.